قال الله تعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ابتلينا في هذا الزمان بطامة كبرى، ألا هي القول على الله بلا علم. كثرة المفتين، كثرة المتصدرين لنوازل الأمة، كل من هب ودب صار يفتي ويقول ويتكلم بأمور الأمة. إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من قلوب الناس، ولكن يقبضه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبقى عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا، كما قال سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. يخرجون في المواقع يتصدرون الفتوى ويتكلمون في شؤون الأمة بلا علم ولا أدب ولا أخلاق ولا مرجعية، ولا يحفظون من القرآن شيئا ولا يحفظون من السنة شيئا، ثم يتصدر ليفتي ويفتي ويفتي ويتكلم في كل أمر وكل أمر كأنه علم من الأعلام. ويحك ويحك. وعبد الله بن مسعود يقول: أيها الناس، من كان عنده علم فليقل به، ومن لم يكن عنده علم فليقل لا أدري. فليقل لا أدري. تنجو والله، تنجو. أما أنك تتصدر كل النوازل وفي كل أمر تتكلم وفي كل أمر تتحدث، وأهل العلم يقولون وسلفنا الصالح قالوا: أجرأكم على الفتية أجرأكم على النار. جريئين. ووالله إن بعض هؤلاء الأحداث السفهاء لا يرمش له جسر وهو يكفر كل الأمة. إن وافقته الرأي سلمت، وإن لم توافقه الرأي واختلفت به علميا كفرك وجهلك وشتمك. القول على الله بغير علم، وإن قلت له لما تفتي قال: قولة الحق التي يريدون بها باطل. ليس في الإسلام كهنة وليس في الإسلام رجال دين. نعم، ليس في الإسلام كهنة ولا رجال دين، لكن في الإسلام علماء، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. القول على الله بغير علم طامة من الطوام، ابتلينا فيها بهذا الزمان. ومن صور القول بغير علم التلاعب في أحكام الدين، أن يتلاعبون في أحكام الدين، بأحكام الكتاب والسنة، إرضاء إما لحكام وسلاطين فيزيفون الحكم ليرضوا أسيادهم، ومنهم علماء للأسف الشديد، وإما إرضاء للناس حتى يكسب شهرة. سكتوا سنة ونصف سكوت خذلان، ثم لما تكلموا بأهل الجهاد، فلما أرادوا أن يطعنوا طعنوا بأهل الجهاد.
كان كمل تجميلك وظلتك ساكت وريحتنا منك من لسانك. لا إله إلا الله. ومن صور القول بغير علم القول على الله بغير علم أن تقول على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لم يقله، مثل أن تأتي بأحاديث الضعيفة والمرسلة والغريبة والشاذة والغير الصحيحة والمكذوبة وتدعي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قالها لتنال شهرة، لتنال ترند، ليقال عنك ما شاء الله عليه، وتكذب على رسول الله. من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار، لأجل أن ترضي الناس ويقول عنك داعية ما شاء الله عليك، تقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم يكون حديثا ضعيفا كذبا مرسلا غريبا شاذا. كيف تجرأت؟ كيف يتجرؤون؟ وهذا إمام دار الهجرة مالك بن أنس، جاءه رجل من اليمن إلى المدينة يستفتيه، فسأله ب48 مسألة، جاوبه ب32 مسألة، قال لا أدري. قال يا إمام أو أعود لليمن فأقول للناس أجابني مالك بلا أدري؟ يا إمام. فماذا قال له مالك؟ لا يفتى في المدينة ومالك فيها. قال قل للناس قال مالك بن أنس لا أدري. مالك يقول لا أدري، 32 مسألة لا أدري لا أدري لا أدري لا أدري لا أدري. فيا أيها الصعلوك، نصبت نفسك مفتيا على الديار وأنت لا تحفظ قل هو الله أحد، تثير الفتنة في البلاد وبالعباد. تريدون فتنة ما بين الناس لأنك تصدرت الواجهة، لأنك تكلمت وبدأت تغربل الناس، هذا يصلح هذا لا يصلح، هذا شرق وهذا غرب وهذا وهذا. يا صعلوك اجلس اجلس. هذه البلاد عصية عليكم، هذه أرض الرباط والحج، عصية على فتنكم، وسنبقى في هذه الأرض أخوة متحابين، ووالله سننهض من جديد، ووالله ستعود الجموع إلى دينها وإلى ربها، شاء من شاء وأبى من أبى. والله نصر هذه الأمة فوق الرؤوس يحوم، ينتظر كن فيكون، فلا تشغلن نفسك متى يكون، واشغل نفسك أنك مع الحق تكون، أنك مع القرآن تكون، أنك على التوحيد تكون، وإياك أنك مع الباطل تكون مصفقا مطبلا مزمرا للظالمين والفاسقين والمتخاذلين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، اللهم فقهنا في الدين، اللهم علمنا الدين، اللهم اجعلنا من أهل هذا الدين ومن خاصته يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين،
اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بالمتخاذلين، اللهم عليك بالمطبعين، اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك بأعدائنا أعداء الدين، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم ثبت المجاهدين، اللهم ثبت المجاهدين وسدد رميهم يا رب العالمين. اللهم داوي جرحاهم وشافي مرضاهم وتقبل شهداءهم في عليين. اللهم كن مع إخواننا في غزة، اللهم أنهم جوعى فأطعمهم، وأنهم عطشى فأسقهم، وأنهم عرايا فاكسهم، وأنهم بلا مأوى فآوهم. اللهم غزة العزة لا تضام، اللهم غزة العزة لا تضام، اللهم غزة العزة لا تضام وانصرها على كل الظلام. اللهم المسجد الأقصى ارزقنا فيه صلاة الفاتحين المنتصرين. اللهم مسجدنا ارزقنا فيه صلاة الفاتحين المنتصرين الشاكرين بمنك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد سخاء رخاء آمنا مطمئنا. اللهم اجعل هذا البلد سخاء رخاء آمنا مطمئنا بمنك وفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ملك البلاد لما فيه خير العباد والبلاد. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.